السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم ملك الالعاب، مقطع جديد. اليوم راح نلعب لعبة Granny Online ويا المجموعة اللي ما اعرفهم، بس اعرف سيد توم العراقي. ويلا خلينا نبلش. A few moments later. انا اليوم الاول. طبعا شباب، هاي لعبة Granny، يعني كلش انصحكم بيها، يعني لعبة مجنونة تخبل لعبة Granny. سيد توم العراقي وين ترسبنت؟ مو مثل ذاك المقطع بس تموت. زين، هايتي وين سيد توم؟ هذا بهذا المكان. مال ذاك المقطع القديم. كمبر كمبر. بدون السباحة رايح ما صار. اجت Granny كمبر، خرب اني ال ping. ولك اذا ما سودنتك زين وجا. طبعا جراندي بيجلدنا جلد. سيد توم العراقي ميت عايش. I see you. Run. استلموني، هم استلموني، هم استلموني. تحرك سيد توم العراقي، تحرك بالبيت فرفر. عادي عادي. اليوم الثاني. طبعا هسه كم واحد بالله بس. ما ال shotgun. اي، ندلي دليت. جيب ال shotgun وخليه. طبعا لقيت السلاح يا ولد. تكنسيات. هسه كاتل بس جراندي بي، هسه راح تجيني Granny. يا اخي وخر جثتك يمي. قوم يمي جت. يمي اني. تلعب تلعب. قتلت، مش طلع. يلا. اطلع. طبعا اخذنا سطاوة عليهم، بس خلينا ندور براحتنا. هذا لو ترى اقول لك ايش تقطع، باوع ورا هاي الصورة، ورا هاي الصورة، باوع لي، اكو صورة هنا بس. راسي سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي مرة الناس، فأنا تعبت، وهاي الناس جاي يشتكون علي، راح يبهدلوني، راح يلعبون بي. بس خل تجي. اي جتي، يلا هاي قتلت، اطلع. يلا. هسه خليت هاي الشغلة الدائرية هناك. يلا خليها، مو دورها، دوس عليها. اي جت Granny، خليها هنا، خليها تدور. Granny جتنا، ظل هناك، ظل هناك، قتلتها. يلا امشي. هسه بشوف ايش صار. اصبر اصبر. اختي اختي اختي، راح تجيك. يلا امشي اطلع. جيب هذا المفتاح، وينه؟ اكو مفتاح هناك كان جو الميز، خليه تجيبه. خلينا نفتح هاي الباب، شوف الشكل مالكم. افتح، امشي. خلي بقي لي ورا، خلي. ايه، انت ظل هنا. اصعد اصعد وياي، اصعد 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 وياي اصعد. اقول لك جيب الدرنفيس واصعد. هاي سبيل بلايس بلايس، جيب لي بلايس واصعد، جيب لي بلايس، جيب لي بلايس. No, please. امشي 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 امشي، ما عندي طاقة، امشي. ما ماتت، اطلع. يوم Grandpa ورا، يمشي امشي، اطلع من السرير، اطلع اطلع، انزل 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 انزل. وين اختفيت؟ جبتها. كتله كتله. بقت جراني. وين قتلت هذا؟ اجيب. جيبه. المفتاح الاصفر. اي، يجي المفتاح الاصفر. اطلع من المخبأ. وين؟ لا، كل موجود، بس ما المفتاح الاصفر. لا، جيبي. جيب لحم، جيب لحم، جيب لحم من فوق، جيب لحم من المطبخ. ما خاف، كل شيء. فوق، لا لا لا. وين؟ المطبخ. لا، ما كان. بس بس الملك روبر ثم لا حبيبي. طبعا هسه راح اكسر هذا. لا، بعد يلا، انا ما راح اختم اللعبة، بس لقيت كل شيء، بس نهرب وهاي، بس اموت نفسي وراها. ما يحتاج، كل شيء لقينا، كل شيء لقيت. هاي راح انتظرك، اوقف، راح اموت نفسي. بس بعدين قوم تجيب السلاح وخلينا نطلع. ما يحتاج سلاح. اي، هو يحتاج سلاح، هو بس. عندك اول شيء تقتلهم، والله خلينا. لا، انت قبل ظل خاتم. اجيب السلاح قبل اقتل جران وجران ديبا قبل نهرب. طبعا رجلي قاعد تعرج من الاهانة اللي سوى اياها جرانبا. السلاح طبعا ماكو. جراني اذا تزلمة تجي جراني. اطلع، لا لا تطلع، تطلع. قتلت جراني. يلا امشي امشي نهرب، بس امشي. دكتور جرامبو. او جرامبو جايني، امشي. اخاف هو اطلع فجأة. امشي. اجاوبك، لا اخاف. امشي، بس اطلع. ما بس اطلع حسن، بس اطلع. قتلتي؟ قتلتي؟ اي، بس اطلع، امشي، خلينا نهرب. متأكد موت؟ تعال يلا، انا هربت. يلا ابني، ماكو هذه. اصبر، قاعد يضحك. اصبر اصبر، لا تهرب، اصبر. كتلة كتلة، وين هو؟ هسه جو هنا. كتلة كتلة. يا بدي عوف خي ولا مش، خلينا نهرب. يلا، طبعا قدرنا نهرب. ها شنو هاي؟ يلا امشي. ايش يصير توم؟ ما صورت شيء عادي؟ ما صورت شيء. شو تصور؟ ما صورت شيء من عادي عادي. طيب خلينا نشوف النهاية. طبعا يلا شباب، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا ال like والاشتراك و peace out.